العراق والوطن العربي من قبل 1000 سنة لحد اليوم وبعد 1000 سنة ما يجي ولا راح يجي ولا جاء سماس مثلي بكل العراق. هاي السبع شوايات تنعر صبح وليل، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ما يجي ولا راح يجي ولا جاء. تاريخ العراق والوطن العربي، يقصد السماكة، أقوى مسمك، يعني ما حد ما يقدر لي. خلي البغدادي يطبق على صفحة. هاي سبع شوايات من عدا القلي ومن عدا القوزي سمك. وينكم ابو السمك؟ اتحدى اللي يقول اني، خليه يتحداني. هاي سبع شوايات، كل هذا بفضل الله. تعرف اني ليش اقول اني بطل؟ لان الله سبحانه وتعالى مفضل علي بهاي النعمه. هاي سبع شوايات ما كن صارت ولا تصير ولا راح تصير بتاريخ العراق ولا بتاريخ الوطن العربي. ماكو سماج يصرف يوميه 4 طن، 3 طن و5 طن وطنين، ماكو. هذا بس شوي من عدا القلي، من عدا القوزي سمك. اقوى ابو سمك يعني ما حد ما يقدر لي. خلي البغدادي وكل السماكه من زاخو للفاو تطبق حيل على صفحه. كل السماكه تطبق على صفحه، اني وبس، والكل تطبق على صفحه. تاريخ العراق من قبل 1000 سنه لحد هذا اليوم ما جاء سماك مثلي. سبع شوايات تدق صبح وليل، ماكو مطعم عنده سبع شوايات. هذا بس الشوي من عدا القلي. هاي شوايه واحده، هاي اثنين، هاي ثلاثه، هاي اربعه، ركز عليها، اربعه، هاي خمسه، هاي سته، هاي سبعه. خلي البغدادي يطبق على صفحه، البغدادي يطبق على صفحه، ولا يجيني واحد زرع البحر وحوش اليوم يقول لي اني number 1 بالسمك. بس ابو جنه من زاخو للفاو اقوى ابو سمك شريف، ما حد ما يقدر لي. والله بطل اني، والله بطل، كله بفضل الله. من اقول لك بطل اثبت لك اني بطل. تاريخ السماكه من قبل 1000 سنه لحد اليوم ماكو مطعم اختصاص بس سمك عنده سبع شوايات تنعر صبح وليل، صبح وليل ما تطفى النار. وجت والفزع ما جاني. ايش بيهم السماكه؟ يطبقون على صفحة. ايش بيهم؟ يطبقون على صفحة. يجيبوا لهم طفايات. ايه، طفاهم. خفيتهم والله. هاي السبع شوايات صبح وليل، بطلاني، ما حد ما يقدر لي، ما يجي ولا جاء ولا راح يجي ابو سمك مثلي ابد، بلا منافس بلا منازع. سبع شوايات صبح وليل الدق بس يم ابو جنه، بخيل ما يصلي على محمد وال محمد. هاي بس الشوي من عدا القلي، من عدا القوسي سمك، من عدا بس الشوي. تعال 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 طمش، اذا ما بقسم ما نزل. تعال، اذا ما بقسم ما نزل. تعال، اذا ما بقسم ما نزل. تعال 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 تعال. بطل هذه، ما حد ما يقدر لي، والله ما حد ما يقدر لي، ما صارت ولا تصير. تاريخ العراق، اقصد السماكه، من زاخو للفاو ماكو ابو مطعم عنده سبع شوايات والسبعه دش سبعه. سبعة ما عدا ليش؟ شوي ما عدا القلي والقوسي. تعال تعال، واحد، اثنين، ركز على الكبر، ثلاثة، أربعة، خمسة، هاي ستة وهاي سبعة. الساعة 6 والله يشهد من 8 الصبح على القاد ما طفوا.